كيما كانافارو يعمل détente، تشوف قداش وياخذ les duels نتاعو الكل، معناتها هنا راهي يعني كيما نقولوا احنا الصنعة. فما حاجات اخرين يخليوك. ثم برشا حاجات ممكن نحكيو على ال taille، لكن ثم ذكاء برشا surtout في قلب دفاع. اليوم ما عادش عندنا ال leader اللي يكون في قلب دفاع ويواجه l'équipe. فقدنا برشا من بعد خالد بدره، راضي، خالد بن يحيى. ثم ملاعبيه خلاو بصمة اليوم في الكره التونسيه، وانا يحصل لي الشرف اني في وقت ما معناتها ترينيت عند سي خالد بن يحيى، اسطورة يعني، عنده يسار عجوبه، وكي يبدا يترينا معاك تقول لك تحب تولي خالد بن يحيى. معناتها الثقة اللي عنده، l'élégance. بدره كيف كيف. اليوم شوف اسلام، ريتشي axial يعمل montée كما كان يعملها بدره. صحيح، فماش. فقدت. اليوم نعملوا ال touche نتاعنا، نعطيو passe، نطلعوا بالراس. اصلا من وقت ظهر لي بدره وجعالي نحن نلوجوا على والتو مع احترامي اللي موجودين حاليا ماهمش مقصرين.